طلع والله. لا لا A-Town. مرحبا كيفكم يا جماعة؟ اليوم جيناكم بمقلب جديد، هو في بدي اسويه بابن عمتي. جاي ضيف لعندي، هو جاي ضيف لعندي، جاي من سنيور، ما هو الا يعني هو شي نص ساعة يكون عندي بالبيت. هو المقلب عبارة عن سرقة، يعني هو بدي يفوت مثلا على حمام او شيء شغلة، بس انا بدي احط في جاكيته ايوه، يعني مرحلة اسمه اشرح كثير، يعني خلوه مفاجأة. أيوة. لا تروحوا لبعيد، خليكم مع الفيديو. يا جماعة أنا ندق عليه صار له تقريبا شي ساعة لحد ما وصل. شوف هذا وين وصل، صار له ساعة. الو، فصل هذا. من الشبكة يعني مو طالع بالمترو بتركيا، بتعرف المنطقة بتركيا كلها أنفاق ما أنفاق. انت يا أخي. الو. الو، ايه باشا؟ وينك انت؟ والله لسه شاري. ابو، امتى بدك توصل؟ شو ما عرف، يجوز نص ساعة، ثلاث ارباع ساعة، كس اختها اليوم. ماشي ماشي، يلا استعجل بسرعة بسرعة، مستناك، لا تطول. ماشي. إيه ماشي يلا. يا جماعة هلا بدنا نخبي الكاميرا، لا تروحوا لبعيد، خليكم مع الفيديو. هو طلع مثل عمود الكهرباء بيمشي. هلا هيك كيف موصل. تقولي صاير يشبه الجوكر. الجوكر لبس اسود اسود هذا ليش؟ وين راح العزاء؟ لك اجي. خبي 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 الكاميرا، روح خبي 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 خبي. يا جماعة هيك وصل. يا جماعة خليكم مع الفيديو، لا تروحوا لبعيد، يلا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا يا ابراهيم. هلا والله الشباب، يا حيا الله يا ابراهيم، والله تفضل. الحمد لله. شلونكم؟ شو؟ وين اخوك بشار؟ والله هون بالمطبخ. ايش؟ شو بتعمل؟ والله الحمد لله. وين اشوف ما عم تيجوا لعندي؟ والله مش بعرف. ايش ما بخبر لكم ما بتيجوا ما بعرف ايش. ايش بخبر لكم تعالوا. يا اخي والله يعني شو تركيا والله. والله والله شو صحتك؟ اخباركم؟ الحمد لله بخير. وين عم تريد لا شيء بس شاطر. انتم ما بتيجوا. والله انتم بتقعدوا حالات ما بتجوا بتيجي. انتم ما بتجوا، ليه ما عم تجوا لعندي؟ بعيد عندنا شغل، شغل مساء مساء ضغط مساء بتعرف. ولا عندي شغل كمان، تعالوا لعندي ابن عمكم ايش يعني. يلا ان شاء الله. شوي واحد غير غير هي. يلا شو واحد ضغط المسائي والصباح والله الساعة 2 بدي اشتغل والله العظيم. كله كله شغل كله. ايوه بس بدي اروح التواليت، انا بطني ما بعرف. طيب تعال تواليت تواليت. طبعا انا ايدك اليسار. يا جماعة راح اطلع الجوال، مصاري مصاري بجيبه بسرعة. يا جماعة كمان كمان جوال، طلع جوال كله فاهم كيف؟ بدنا نفهموا انه سرق جوالاتكم مصرياتي، وزعم انه بدنا نخبر للشرطة ومشان تيجي تاخذه. وين جاكيته؟ وين جاكيته؟ يا جماعة طلع راح تثبت جاكيت جوال ومصاري. يلا. شو تسوي؟ حتى معدتي يا زلمة. اول ما جيت تعطيني شو شو ما في معدتي يا اخي، معدتي. نعم بخت الشوب، والله شوب اليوم درس حوالي 300. جيب لنا مي، صبا جيب لنا مي. اجيب لنا شيء. والله شغله. بلا مي بلا شيء على هالشوبات. ايه شلون ايه شو ايه. هات لك هات لك كاس كولا. صب صب الله. شلون ابوك شلون؟ مريحين. صباح. ايوه. وين صار؟ هو انا هادشي انت انتظار؟ لا هادشي. قبل فوق السنة. ما اخذت لا. يلا وين يا الله؟ اعطينا اعطينا. اي والله. لا تعال شوف كولا. لا لا. ها؟ انت اخذت؟ لا والله. مش مش مضيع. عبدو علي. والله مصاري. شو لا جوالي. شوف. سؤال شوي. ولا جوالي. شو كنتوا اثنين وين رايحين عم تدوروا على ايش؟ يا باشا. بس ولا جوالي. تعالوا خلينا نشوفكم وينكم، شوف علي. لا لا ما بمشي ما بمشي بس جوالي هون مش سامع. ولا شو جوالي. خبروك انت ايش يلا سلام والله. جوالي وجوالي ومدري ايش. وليه ما بتجوا عندي ليه؟ مسكر. مسكر. ليه ما بتجوا عندي ليش؟ بعدين بنيجي لعندك. سلامتك. وانت ليه ما بتطلع عندي ما بتجي عندي؟ غير والله ما طلع مسكر. في شو وش؟ ابراهيم. يا اخوي. والله بعد اذنك. وقف والله. عشان بس ثواني بس شيء. ثواني بس وقف والله ثواني. عشان ده وقف عشان ايش؟ طب وقف شوي. ايش على ايش؟ انت وقف هيا. وقف. لا تعيط، ايش بك تعيط؟ وقف اقول لك. ابن عمتك يا ولد. وقف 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 قوم وقف حالك قوم وقف. عيب عليك عم ضيف جاي عندك. وقف وقف عيب عليك عيب عليك. عيب الشبكو شبكو عيب عيب عليك. شبكو شبكو شو هاي؟ شو هاي؟ شو هاي؟ شو ما عم بقول؟ شو شو هاي؟ عيب عليك عيب عليك وش عم تسوي؟ حرامي انت حرامي انت حرامي انا حرامي لك فين حرامي؟ انا حرامي انا حرامي ده الموريس هلا عيب عيب صدع من الصوت عيب عليكم بالعمكم عيب يعني حاج تسعة والعيب عليك ابن عمتك ابن عمتك المرة ابن عمتك تسعة مصاري تسعة بطيخ. والله عيب عليكم. شرطة. بلاش شرطة عيب عيب عليك بلاش شرطة بلاش لك ايش؟ نزل ايدك والله. لك كل هذا شنو؟ شرطة. لك خذ جوالك وسده ايش بدك تخبر بدك تعمل؟ لك انا حرام عليك. عليك. الجوال وصار بجيبك. صار ايش تسووه؟ والله عيب عليك يا اخي والله عيب عليك. تعال تعال. ايه الشارع 252 في عندنا هون حرام مسكناه. لك ايش الحرام ايش؟ نزل حرامي والله عيب عيب عليك. والله ما عرفت. عيب عيب على الصوت كل عمل. ماشي. والله عيب عليكم. يا لك يا حيف عليه يا حيف عليه. والله عيب عليك والله الصوت لا عملت عندك هيك يا زلمه. انت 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 ايش بك؟ شربي موبايل. والله عيب عليك. تقول شيء العمل انا ابن عمتك بدي اسوي فيك هيك؟ ولا جبناك ضيف لعنا. جبناك كولا وبزار. بس والله عيب عليكم عيب عليكم. شربي قطعتك هيك. عيب عليك الصوت كل عم صلي على النبي برو خلينا نتفاهم. انت كمان. ايش بك انت بحاجه عم بروك صلي على النبي بروك. ايش برضه لك؟ والله عيب عليك شفتوا بحاجه انت وياه عمتكم عمتكم. عم هيك عم تسوي فيني؟ انا كمان. لك تعال بس قول لي ليش سرقت؟ ليه ليه؟ لك انت سوق انا عيب عليك. شو اجى على جوالك؟ شو اجى؟ ايش يعني؟ مصاري شو اجوا يعني؟ شو ما مصاري شو اجوا؟ جيبك. استغفر الله. شو طب تقول لي تفهمني، انا غيو، انا حمار، انا جحش، انا غبي، شلون اجوا على جيبك؟ فهمني، ما عم تفهم مخي، شلون؟ بابا كنت على التواليت، انا على جوالي هون، حطيت جوالي هون. اسكت اسكت اسكت، لا تحكي لا تحكي. استغفر الله العظيم. يا حيف يا حيف. والله عيب عليك. يا حيف، عملنا فيه خسرناه. يا ريتني ماني جاي، يا ريتني ماني جاي، يا ريتني ماني جاي، لو ضليت اسجل احسن لي. اوه تعال تعال بركب بركب، والله عيب عليك. هلا انا اللي اروح، انا اللي رايح. لا بروك. لا لا انا رايح. هلا تيجي الشرطة. تيجي الشرطة. تيجي السايبر وتفهم. تيجي الشرطة. تيجي الشرطة ايش يعني؟ خروها. هاي كناست هاسيك الزبل تسوقنا هون حواليك بيت لبيت حواليك. ايه تسوقنا؟ بيت اسوق بيت. طب شو بيجي جوالك؟ شو فهمني فهمني، انا ما بعرف ما بعرف. شو بيجي؟ فت على التواليت يا ابني. اسكت لك حيوان. ماشي ماشي خير خير. نعم ديبكم هلا تخلوني، لا استغفر الله العظيم. ها لا على ابوك، على ابو هلا يا ابن الكلب. سلامة العن كل هو وابس كل. عارفين نسوي مقلب فيك. الله. مقلب. يا اخي ما بدي يا اخي. لا لا خلص. تعال تعال خلص خلص. والله بدي مقلب يا اخي. وين؟ لا لا لا. رفعتوا لي الدم، رفعتوا لي السكر. لا بالك. كمان كمان. لا لا خلص. الله يبارك. خلص خلص. صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد، صاحبنا وقع بيها لا تزعل يا بعد الروح، صغيرة وانت بيها خلاص. يلا حياك يا جماعة. بكون هي وصلنا لنهاية الفيديو ولنهاية المقلب، ومثل ما شفتوا سوينا المقلب في ابن عمتي مقلب الصلاة. الله يسامحكم. إذا بتحبوا هيك وصلوا ل 200 like وتشوفوا المقلب الثاني بنزل على اليوتيوب. يا جماعة وصلوا لي هذا الفيديو، أخ شلون صوبني. يا جماعة وصلنا هذا المقلب ل 200 like، وإذا عجبكم اكتبوا لي بالكومنتات إنه الفيديو عجبكم مشان نسوي مقلب ثاني. يلا سلام. A-Town.